اول حاجة غادي تلقاك هي الفشل ضروري، ومن بعد الفشل غيكون ان شاء الله التطور، ومن بعد التطور غيكون النجاح. ولكن انت خاصك ما تيأسش وما تحبسش ضروري، وهذه عقلية النجاح. ثق بيا الا قلت لك حتى انا كنت بحالك، كنت كنبقى نفكر بزاف، وملي كنجي نخدم كنخدم عشوائي، ولكن ملي بحثت لقيت بان الامور سهلة، ما محتاج بزاف ديال التفكير، خاصك غير تبدا. باش نختمها لك، الاستمرارية كتقتل الموهبة. بقيتي كتسنى تلقى خريطة الكنز، بقيتي تما. يوتيوب، تيك توك، فيسبوك، ماشي شي حاجة اللي مستحيلة، خاصك تعرف القوانين ديال اللعبة. اول حاجة هي ال hook، فهم. اكبر غلط ديرو في حياتك هي تسنى تكون واجد، بدا وتعلم في الطريق. كاين واحد الجملة اللي مهمة جدا تقدر تطور لك العقلية ديالك: الاستمرارية كتقتل الموهبة. اول حاجة غادي تلقاك هي الفشل ضروري، ومن بعد الفشل غيكون ان شاء الله التطور، ومن بعد التطور غيكون النجاح. ولكن انت خاصك ما تيأسش وما تحبسش، ضروري انك تصبر، لان في اول مرة ضروري العوائق كيتجمعوا لك كاملين، الجبال ديال الهموم والجبال ديال الصعاب كيتجمعوا لك. هنا في كتبان الشخصية ديالك القوية. حافظ على الثبات ديالك واستمر. والابداع راه ماشي تينزل من السما، راه بالعكس تتعلم، تعلم كل نهار، تتعلم حويجات جداد. صناعة المحتوى ماشي شي حاجة اللي صعيبة، كون spontané مع الناس، عطيهم داكشي اللي كتبغي، عطيهم شوية من l'expérience ديالك، غادي يبادلوك في الكومونتيرات، غادي تشجع وغادي تمشي معاك الامور مزيانه. وهذه عقلية النجاح. خليك مع حسن، نشوفك في الكومونتيرات، خلي جميع الاسئلة ديالك غادي نجاوبك.